السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضر لكم على لا فيت تاع يناير ولا لا سيليبراسيون تاع يناير. دونك سي ديرنيي جور ولا سي ديرنيير زاني اون ا remarqué بلي هاد لا فيت elle a été détournée de son sens ولا c'est devenu un folklore, c'est devenu un petit festival هكذا ولا des exhibitions في لي روت. بصح الناس تاع بكري جدودنا هادوك اللي كانوا اللي هما célébrer la fête كانت عندهم plusieurs activités فيها و chaque activité avait un sens, avait une raison. Mais اليوم حنا ولات plutôt هكذا les gens on va dire un bal costumé. Mais ça je vais vous donner des informations pour vous éclaircir certaines ou certains rites ou certaines traditions par rapport à cette célébration. Donc Naïr, c'est une fête qui se célèbre كامل في l'Afrique du Nord. ماشي غير في l'Algérie ولا تلمسان ولا في كامل l'Afrique du Nord. هما ils la célèbrent. Elle dure plusieurs jours, parfois 3 أيام, parfois 4 أيام, parfois حتى سيمانة. Parfois, c'est la même région, deux tribus qui forment la même région, comme مثلا في بني سنوس بين الكاف والخميس, عندهم des traditions un peu différentes, mais toujours est-il, on sent بلي le squelette ou نحسوا بلي la moelle النخاع تاع هذيك la fête مازالت باقية. Donc, يسميوها الناير parce que c'est le premier mois, en réalité, c'est le premier mois تاع le calendrier, ce qu'on appelle le calendrier julien. Le calendrier julien, il a été mis en place par Jules César, وقت الرومان, وهذا il est en rapport avec le soleil, مع الشمس. Donc هذا علاش نقولوا الناير. في التمازيغ نقولوا هاجز. هاجز معناتها الباب. دونك كي يقول لك هاجز في المشتى في هاد لا بيريود, ça veut dire que الباب اللي تفتح العام. وعاود عندهم هاجز في الصيف الباب اللي تبلع العام. مي بصح هاد لا فات الباب اللي تفتح الهاجز تاع هاد العام, c'est-à-dire le 13e jour, en plus هاد لا فات تجي 13 jours après le calendrier classique. دونك هاد الباب واش تفتح تفتح لو بون بريزاج, تفتح لا سيزون ولا لا سيزون تاع لي ريكولت. دونك هما في الحقيقه هاد الناير كانوا بنو بكري جدودنا كانوا يعملوا هذوك لي تراديسيون, يعملوا حالي الطياب بحال الماكله, يعملوا حالي ديغيزمون اي تو هذوك باش راموني كما نقولوا البركه, و باش ربي يعطيهم البركه في لا ريكولت نتاعهم سيزونيير, في الفلاحه نتاعهم. Donc ça c'est le but global تاع هاد لا فيت. بصح كوم فوي حنا هاد العامات التوالا راهم يعملوا سي ديفونو هكذا دي كارنافال ا بوبري لي تاع الناير, مي بصح لي جون ما يعرفوش ما يفهموش ولات بلوتو اون فيت ديكزيبيسيون, اون فيت دو بريزونطاسيون, اون فيت هكذا اللي باش الناس تجي تشوف, مي بصح ما تفهمش لو سونس تاعها. واليوم ان شاء الله دوك نعطيكم لو سونس. دونك الناير c'est le premier mois تاع calendrier julien تاع Jules César, le calendrier solaire. Agaz c'est le bab, donc le bab تاع المشتى, وكاين باب تاع الصيف, باب تاع المشتى اللي تفتح لي ريكول, وباش لي ريكول لي بون كما نقولوا لي زوند بوزيتيف ما اسمهما, باش الفلاحه تكثر, باش الخير يزيد, وباش الشتاء تجي. دونك هذا علاش بكري كانوا يعملوه هذوك لي غيت اللي دوك نهضر لكم عليهم. حنا في تلمسا في لا ريجون تاع تلمسا كنا نعملوا الناير, نضروا ما تعمل الناير, اي سورتو بني سنوس هما اللي معروفين بالناير نتاعهم. بصح لي تراديسيون ما يتبدلوش بزاف, سي كو لي دو وي هادو لي ريجون كاملين سيليبري في لا ريجون تاع تلمسا, باسكو كان حتى في وهران معسكر ما تنساوهاش. دونك بصح حنا في تلمسا هادو لي 3 ريجون اللي كانت معروفين بالناير, اي اون بارتيكولير بني سنوس. الوغ دونك الناير هو في تلمسان الناير عندك حالي غاكل, يفو سويف حالي غاكل. مثلا قبل ما يجي الناير ديجا تشوف الناس تبدا توجد راسها, كي لي فامي كيفاش يوجدوا راسهم. اولا عندك النساء يمشيو يطلعوا للجبال, يمشيو يشريو لي زيبيس, يشريو حالي بلونت سبيسيال ديدي الحال لي برودوي, ولا ديدي الحال الماكله اللي دوك يخدموها في هاد لا بيريود, سبيسيفيكمون في هاد لا بيريود تاع الناير. الرجال واش كانوا يعملوا؟ الرجال هما كانوا تاني كيمشيو للمارشي, يمشيو يسوقوا يوجدوا الصوالح, وتاني كانوا يمشيو لاشاس,
يمشيو لاشاش يصيدوا مثلا الحجل ويصيدوا القناين ويجيبوهم باش ياكلوا. في تلمسان كانت معروفه الناير يبدا اون ابل يبدا بحال لي 3 بروميي جور سيليبري 3 بروميي جور اون لي ابل النفقات. لا بروميير نفقه يسميوها النفقه تاع اللحم، عاود نفقه الكرموس، عاود نفقه راس العام. دونك جو ريبيت تلمسان فيها 3 نفقات سا دوري 3 جور. عندك نفقه اللحم، نفقه الكرموس، ونفقه راس العام. نفقه اللحم واسم هي سي كو كي كانوا يمشيو يجيبوا اللحم وكانوا يصيدوا الحجل والقناين اكسيتيرا، دوك كانوا يجيبوا ويذبحوهم ويوجدوا اللحم، وهذاك اللحم ياكلوه ولا يمدوه يصدقوه في سبيل الله، يصدقوه على كامل الجيران اكسيتيرا. دوك هذه هي نفقه اللحم. لو بوت سيتي كوا؟ سيتي باش الناس تاكل اللحم، باش تشبع اللحم. دونك هكذا باش ما نحتاجوش اللحم، هكذا في لوغ كرويونس تاع بكري، باش الناس ما تحتاجش اللحم في العام. دونك شغل نشبعوا غايه الغايه، الناس تاكل بزاف اللحم، نشبعوا بيان وهكذا باش فراسنا في او كور دو لاني ما نقعدوش جيعانين، باش ما يكونش واحد اللي محتاج باش ياكل اللحم. دونك سا سي لا ريزون ولا ليدي ديغيير نفقه اللحم. في نضروما نضروما هما كانت عندهم نفقه اللحم هي، بس هما كانوا ياكلوا الزليف، ياكلوا غير الزليف تاع الخروف. دونك هذه هي لا تراديسيون في نضروما. وكانوا ثاني كانوا كي يذبحوا كي يذبحوا هذوك الجداد، ولا يذبحوا الحجل، ولا يذبحوا القناين. دونك ثاني كانوا يخبيو شويه اللحم، يخبيوه باش ياكلوه توت لاني، باسكو هذاك اللحم اللي يخبيوه نهار نفقه اللحم سيتي كومون نقولوا اون فيوند هكذا بارتيكوليير اللي تجيب لهم البركه، وكانوا يشبعوا بها. دونك هذه في لي كرويونس تاعهم. عاود عندك مثلا النساء اللي كانوا يجيبوا هذوك لي برودوي تو، علاش؟ باش يعملوا بهم. مثلا كانوا يعملوا الطياب، الماكله سبيسيال اللي كانوا يعملوا البركوكس، يعملوا السفنج، ويعملوا التريد. دونك هادو لي 3 برينسيپو ولا لي 3 برينسيپو مي ولا لي 3 برينسيپو بلا اللي كانوا ياكلوهم في هاد لا بيريود. وثاني كي كانوا يطيبوا وقت الناير، كي كانوا يطيبوا ما كانوش يغسلوا المواعن، ما يحبوش يغسلوا المواعن، وكانوا بارفوا ايفيتيو يبوجيو المواعن. دونك هكذا بوغ افوار دي زوند بوزيتيف. بون كما نقول لكم حلال ولا حرام، انا سو ني با، انا جو سوي با امام، جو سوي با اكسبير في هذا لو دومين. انا نقول لكم نذكر لكم كيفاش كانت لي تراديسيون، وكل واحد كيفاش يصدق، وكل واحد يسقسي لا حلال ولا حرام. هذا سي الشي نتاعكم. دونك هما كانوا كي كانوا يجي، دونك كانوا يلايموا اللحم، وكانوا يخدموا التريد، وكانوا يخدموا السفنج، ويعملوا بركوكس. بصح في تلمسان هما ما كانوش يعملوا بركوكس، كي غومبلاسي بركوكس بالحريره كانوا يعملوها. دونك ولا مثلا كما قلت لكم في النضروما هما ما كانوش ياكلوا القنينه لو لابان والبولي، مي هما كانوا ياكلوا اكسكلوزيفمون الراس تاع الغنمي، سيتادير الزليف. وكاين كانت كاينه حاله كي كانوا يعملوا هاد الصوالح، كي كانوا يعملوا هاد لي تراديسيون، ولا كي كانوا يعملوا هاد لي بلا، يبريباري هاد لي بلا، كانوا كانت عندهم حاله شونسون ولا حاله ديكتون كانوا يهضروها تانيك بور لو بون بريزاج، ولا باش يجيبوا البركه في ماكلتهم. مثلا في نضروما في تلمسان كي ياكلوا في نضروما كي كانوا ياكلوا الراس تاع الزليف ولا الراس تاع الغنمي، كانوا يقولوا من ياكل راس في النهار يبقى راس، من ياكل راس في النهار يبقى راس، qui veut dire celui qui pour le nair mange une tête reste une tête, c'est-à-dire un homme supérieur. اللي ياكل من ياكل راس في النهار يبقى راس، ça veut dire يقعد زعما un homme d'une certaine valeur، un homme عنده قيمه، يبقى راس un homme supérieur. عاود تاني كانوا يشريو مثلا، كانوا يشريو السميد، كانوا يشريو باش يعملوا البركوكس، كانوا يشريو الفارينه تاني، كانوا يعملوا البيض. والبيض هذاك سيتي برينسيبالمون بور الخبز، يجي هكذا الخبز خامر، هو يسمى لو بان اوزو، لو بان اوزو. ولا بارفوا تانيك كانوا مثلا كي كانوا يوجدوا كي كانوا بارفوا تاني في تلمسان كانوا دي فوا يعملوا البركوكس ايفيدامون، ما كانوش يعملوا غير الحريره، بارفوا يعملوا الحريره بالكوكس، كانوا يخلطوا. دونك فواي بيان بلي لي تراديسيون دي فوا تبدل. كانوا يقولوا خلي كي كان يوجد يقول لك خلي زيتونك للناير يضمن لك الخسائر،
خلي زيتونك للناير يضمن لك الخسائر. كي فو دير لاس تي زوليف جوسك الناير il te donnera une compensation. دونك هنا فو فواي بيان بلي كامل هاد لي ديكتون ولا هادو لي سيتاسيون ولا هاد الماكله ايتو الي اوتور دون فات كي ا بور بوت لا ريكولت ولا الماكله باش تجيب لهم الخير في ماكلتهم، تجيب لهم الخير باش الناس تشبع، باش الناس كامل ما تحتاج او كور دو لاني. Donc je trouve que l'intention est bonne. Ça, après c'est les religieux هما اللي يفتيو فيها ممتع. دونك عاود كاين مثلا كي كانوا يوجدوا دونك كانوا تاني كيجيبوا كانوا يجيبوا الكرموس ويجيبوا الرمان ويجيبوا اللتشين ويجيبوا الجوز، وكانوا هادو يعملوهم في حد الطبق، وما كانوش يعملوهم غير في الطبق باسكو كانوا تانيك يرفدوا الكرموس مثلا ويحطوه هكذا كومان كوليي اوتور تاع لي زونفون باش هكذا الدراري ما يبقاوش ما يغيروش ملي كيشوفوا هذيك الماكله. وهذوك لي كوليي تاع الكرموس يقعدوا اوتور دو كو تاع لي زونفون حتى لا طومبي دو لا نوي، وفي الليل كانوا يرفدوهم وياكلوهم باش هكذا باش يشبعوا. دونك فو فواي بيان بلي هاد لي تراديسيون تانيك كان عندهم ان امباكت حتى في الدراري الصغار ما كانوش محرومين، الكبار ماشي محرومين، الرجال وكل واحد افي ان رول. دونك سيتي اون فيت اون فيت سوسيال بيان اورغانيزي avec des rites et des traditions bien précis et surtout كان عندهم ان سونس، كان عندهم ان سونس في هاد لي تراديسيون تاعهم، ما كانوش غير يعملوهم هكذاك. وهذا كانوا متوارثين او كور دي سيكل، وحاجه مالوغوزمون اليوم راهم بدلوا لها جو سي با غير لا سي جو بونس كو سا في بني سنون جاي تلمسان مازال اون سيلابر دو سيت مانيير الناير، بصح دخلنا لهم شي صوالح اللي كي نو ريان افوار افيك الناير. الوغ باش كانوا يعملوا هذاك الخبز ولا هذاك لو غاتو تاع البيض، كانوا النساء كانوا يهرسوا ابوبري 20 ولا 30 بيضه ويحطوها مع الخميره ويحطوها مع الزبيب وتانيك يحطوها مع السكر. كي هذيك لاباط تكبر كانوا يرفدوا ويطحيوها بحال المرميطه وكانوا يعملوها طيب في الزيت، عاود ينحيو هذاك الكاطو كي يطيب ويخليوه يبرد، وكانوا ياكلوه مع لي زانفيتي مع الضياف ومع الجيران. بصح كاين حاجه في هذوك البيض اللي يهرسوهم باش يعملوا هذا الكاطو ولا هذا الخبز تاع البيض، سي كو في تلمسان ما كانش الفالي با كان عندهم اون تراديسيون في تلمسان بلي ما نتمشاوش فوق الزجاج تاع البيض. علاش؟ باسكو غير لاح البنت يقول لك بكري هكذا في لي زانتربريتاسيون تاعهم يقول لك غير لاح البنت جون في سيليباتير تمشى فوق الزجاج تاع البيض ريها ما تقش تتزوج. اي اونكور بلوس لو كان نهار الناير كي يخدموا كي غير البنت تمشى فوق الزجاج تاع البيض اللي هرسوهم وخدموا بهم هذا الكاطو تاع البيض ريها ما تزوج باتاتا. دونك فواي بيان بلي كاين هكذا ديك كرويونس تاعهم هكذا جدودنا كانوا هكذا ما نلوموهمش، وكل واحد مسؤول على اللي كان يعملو. دونك حنا هاد الكاطو تاع ولا هاد الكاطو تاع البيض الى ايتي رومبلاسي بالحريره، وكي كانوا النساء يطيبوا الحريره يعملوا فيها الكرويه، كانت النساء تقول لو كومان النساء كتقول شهد يا الكرويه ما تموتش يهوديه، شهد يا الكرويه ما تموتش يهوديه كي فو دير ولا بارفوا يقول لك لا اله الا الله et tu ne mourras pas juif. ولا شهد اسمع شهد يا الكرويه ما تموتش يهوديه، شهد يا الكرويه ما تموتش يهوديه، ستادير لا اله الا الله يا الكرويه tu ne mourras pas une juif. دونك تانيك مجيت معسكر كانوا دي فوا كانوا كي ياكلوا هذا الخبز ولا هذا الكاطو تاع البيض كانوا يقولوا ماكله الخبز برا ماكله الخبز بالمرقه ثاني كانوا يقولوها. ولا ثاني عند القبائل في لاغيجيون تاع القبائل يقول لك كل الشرشم لا تتحشم، ربي عالم ما دسينا شي، قم تسلف لا تتهورق، كاع الحله ما فيها شي كي فو دير مونج دو الشرشم. هذا المرض الشرشم اوسي il s'agit تاع هكذا حال البلي القمح
qu'on mélange dans une préparation واللي ناكلوها le troisième jour تاع الناير يسميوه الشرشة. دونك نفقة الكرموس اللي هدرت لكم على التلمسان فواي بيان بلي الكرموس il faisait partie de الشيء اللي كانوا يعملوه يديكوريو به هذاك لو بلا تراديسيونيل ولا هذاك لو بلاطو ولا هذاك لو باني تراديسيونيل تاع الناير وكانوا يعملوه ثاني كون كوليي اوتور دي زونفون. دونك هذيك يسميوها نفقة الكرموس. دونك نفقة اللحم نذبحوا اللحم وناكلوا ونشبعوا اللحم باش ما نجوعوش كور لاني. نفقة الكرموس كانوا يوجدوا الكرموس وكاين ثاني كون بارتي تاع الكرموس كانوا يخبيوها اللي كان يولي هكذاك الكرموس ساك لي فيغ هذوك يجمدوا يعملوا فيهم السكر ويخبيوهم وكور لاني. ولا بارفوا ثاني كانوا يسميوها كرموس النصارى. سيغتان ريجيون كانوا يعملوا كرموس النصارى اللي يسميوها الهنديه ولا بالتمازيغ يقول لك تهنديت. الوغ دونك اللي وهذا الكرموس والكرموس والرمان كانوا كي الناس تمشي تزور بعضها كانوا اللي ما عندوش زعما سي لو مينيموم كون بو اوفرير او فوازان. لو مينيموم كون بو اوفرير او انفيتي اللي يجوا عندنا ولا اللي نمشيو عندهم باسكو ماشي كامل الناس عندها لي مويان. دونك هكذا اون فونكسيون دي كلاس سوسيال اون فونكسيون دي مويان تاع كل واحد كانوا يزوفري سوا اللحم كما قلت لكم نفقة اللحم ولا مثلا الكرموس هكذا. بارفوا كي كانوا يمشيو عند الناس مودست ولا ما عندهمش يمشيو يشوفوا الناس واحد اخرين دونك كانوا يهديو لهم الكرموس ولا الرمان. دونك سي كالكو شوز دو تري سوسيال اي سورتو اون ا بونسي نون سولمون للناس النساء والرجال والدراري الصغار مي اون فونكسيون دي مويان باش ما نحتموا على حتى واحد. دونك سا ان سونس جو تروف كو سي اون تري بال سيليبراسيون وسورتو هاد لي ريت وهاد لي تراديسيون عندهم معنى. هذا هو اللي يهمني انا اللي عجبني في هذا الناير اللي يعجبني سي المعنى نتاعو ماشي اللي اليوم ولات بلوتو اون فيت ديكزيبيسيون. الوغ دونك وهذوك لي كولي اللي كانوا يعملوا فيهم الكرموس ولا دي فوا كانوا يعملوا حتى الرمان يعملوا اوتور تانيك الخبز غير باش هكذا باش الدراري ما يبكيوش وباش يزوقوا الدراري باسكو سي بو كي تشوف هكذا عامله كولي فيه الكرموس فيه الرمان وفيه تانيك شويه تاع الخبز وتانيك باش ما يجوعوش وما يقعدوش ما يقعدوش بالجوع. وفي الليل كي يشبعوا يتو في الليل باسكو في الليل يزيدوا ياكلوا باسكو في الليل عاد كانت عندهم اون اوتر تراديسيون كانت كاينه سكون ابل العجوز. هاد العجوز كانوا يخوفوا بها الدراري اللي ما ياكلوش هذاك النهار كانوا يقولوا لهم دوك الجو اللي ما ياكلوش بيان دوك كان لازم يشبعوا الدراري بالماكله. كانوا يقولوا لهم لو كان ما تاكلوش بيان راه تجيكم حل عجوز في الليل وراه تحل لكم كرشكم وكي تصوب كرشكم بلي راه خاويه راه تحط لكم فيها التبن. دونك دوكو الدراري زيتي اوبليجي باش ياكلوا ويشبعوا ويعمروا كرشهم باسكو كانوا يخافوا من هاد لا ليجوند تاع العجوز. وهذه هاد العجوز ماشي غير في التلمسان كاين تانيك حتى في المغرب عندهم اون اوتر فيرسيون تاع ليستوار ولا تانيك من جهه تونس. دونك فوالا دونك اون ديغي بلي كان يزافي كما نقولوا هاد لا سيليبراسيون كانت عندهم دي ريغل كان عندهم هكذا حالي ريت وحالي غاغر وحالي تراديسيون اللي كانوا لازمهم يتبعوهم باسكو سينو العام كان سوا ماشي تجيهم المجاعه مي سوا الغله تنقص ولا مثلا المدخول ما يجيهمش ولا الشتاء ما طيش ولا الماكله ما تكثرش. دونك يزافي كانوا سبحان الله كانوا جدودنا يزافي هكذا دي كرويونس اللي حنا اليوم بالك يبانوا لنا اترونجي بيزار مي بور او سيتي تري امبورطون ولازم اون اي اوبليجي دو ريسبكتي هاد لي تراديسيون ولا سي حقنا لا حبينا نحيي ولا حبينا اون فو reproduire ça سي حقنا مي بصح dans un cadre évidemment dans un cadre religieux acceptable لا بلا ما ندخلوا في حال الصوالح اللي qui deviennent un peu plus de fantaisie qu'autre chose. alors donc تاني دونك هذيك العجوز كان يسميوها عجوز الناير قلت لكم عليها. ولا بارفوا تانيك في تلمسان كانت عندهم اون تراديسيون نهار الناير نهار نفقة راس العام باسكو هضرنا على نفقة اللحم نفقة الكرموس نفقة راس العام ستادير لو تخوازيام جور. البنات كانت عندهم اون تراديسيون كانوا يزوجوا فيها لي بوبي نتاعهم ولا بكري كانوا يسميوها بليسه لا بوبي في تلمسان كانوا يسميوها بليسه. هذا علاش يقول لك قش بليسه
قش بليسه سي سا هادوك لي روتومبي ولا هادوك لي بيتي مورسو. كاين المراه كانت تستعمل لا كوتور كانوا يطيحوا دي بيتي مورسو هادوك لي بيتي مورسو كانوا يستعملوهم البنات بكري بور فير دي بيتيت بوبي تراديسيونيل. دونك كانوا يسميوهم بليسه. ونهار راس العام سيتي اون تراديسيون في البنات تاع لي زونفون لي فيات كانوا يزوجوا فيهم بليسات هكذا تانيك بور جوي نهار راس نفقة راس العام. دونك كانت كاينه واحد الحاجه تانيك سي كو كل واحد كان عنده كل واحد il profitait de cette الناير سيتي ولا هاد لا سيليبراسيون سور 3 جور سيتي اون اوكازيون تانيك باش كامل لي ترونش تاع لا سوسيتي بروفيتي وكامل كومون نقولوا ندخلوا الفرحه على كامل الناس. اي برينسيبالمون تانيك على الطالب. كانت كاينه مثلا المدرس ولا باغيزوم الطالب هذاك اللي كان يقري الدراري كان هو كان تاني كيلايم لي زيتيديون تاعو لي زيلاف نتاعو ويخرج في لافيل باش يمشي يطبطب على الديار ويمدوا له شويه دراهم ولا شويه ماكله. شغل كان كما نقولوا كان يجيب العشور ولا كان يجيب البركه نتاعو ولا حقه كان يجيبو اون بارتي اون فوزون هاد لا تورني في الكارتي نتاعو. دونك هاد لا تورني حنا كان في تلمسان كان يسميوه بو بناني هو هذاك الطالب اللي كان يلبس اون ديري كان يخبي وجهه. طالب ماسكي كان يخبي وجهه كيسموه بو بناني وكان يتمشى في لافيل هو وصحابه وكانوا صحابه يزقيو يقولوا بو بناني وكانوا يلجيزي سوسي بو بناني ها وثناني ها وثلثوا ها وربعوا له ها وخمسوا له حتى 10. يجي هكذا هو ما كانش يهضر هو كان داريا لي كاماراد نتاعو ولا لي زيلاف نتاعو كانوا دوفون وكانوا يهضروا كانوا يعاودوا هو كيسمو بو بناني سيتادير كو سي كوم سي لي كاماراد تاعو انونسي لاريفي تاع بو بناني في لافيل ولا انونسي لاريفي تاع بو بناني في هذاك لو كارتي اللي كانوا حابين يزوروه. دونك كانوا يقولوا بو بناني ها والثناني ها وثلثوا له ها وربعوا له ها وخمسوا له ها يكونتينيو حتى 10 ايوا يطبطب في حد الدار وهذيك الدار تحلو كي تحلو يدخل في لاكور باسكو بكري الديار تاع العرب سيتي دي ميزون تراديسيونيل. دونك يدخلوا كاين هذاك لو باسيو يدخل ويرقد ولكا وهذوك صحابو اللي كانوا معاه يقولوا المول الدار يقولوا له باش تقوم بو بناني ستادير موينون كوا باش كي كان يدخل بو بناني ويرقد في هذاك لو باسيو. دونك لي زيلاف تاعو يقولوا له باش تقوم يا بو بناني ستادير واش نعملوا لك باش تنوض يا بو بناني موينون كوا تو تو لاف يا بو بناني. هو يقول نقوم بالشريحه والكرموس والجوز الفروقي والرمان المشقوق وفطور الطالب من الفوق. هذا بو بناني اللي راه راقد في وسط لاكو. دونك يقول نقوم بالشريحه والكرموس والجوز الفروقي والرمان المشقوق وفطور الطالب من الفوق. كي فو دير جو مو لافغي بور دي فيغ ساج الشريعه والكرموس ouvert ou non pour de grosses noix pour des grenades que la maturité a fait éclater pour le déjeuner du maître par-dessus le marché. دونك هو يقول لك يخرج هذاك مول الدار كيشوفوا هذاك بو بناني كان راقد ولا زيلاف تاعو يقولوا له هذاك الشيء. دونك مول الدار يخرج ويعطي الطلبه يعطي هذوك اللي كانوا معاه يعطي له دي فروي ميلونجي تاع الكرموس يعطي له شويه تاع القمح يعطي له شويه تاع لافارين. وهذوك لي جون اللي كانوا معاه بو بناني ما يهدرش مخبي اسمه ما مخبي راسو وهذوك لي كاماراد نتاعو يقولوا هذا الشيء. هذا الدار دار الله والطلبه عبيد الله عمرها وثمرها بجاهك يا رسول الله. هذا الدار دار الله والطلبة عبيد الله عمرها وثمرها بجاهك يا رسول الله. هذا غير مول الدار كان جينيرو وكان عنده الصوالح اللي يمدها. الوغ دون لو كا كونتخير غير يدخل بو بناني ويرقد يقولوا له باش تقوم يقول لهم بالشريحه والكرموس اكسيتيرا ومول الدار ما يعطي له والو يقول له المسمار في اللوح ومول الدار مذبوح
شبريه معلقه ومولات الدار مطلقه. دونك هذا سي لا بيرسون اللي ما حبيت تمد والو لهذاك بوبناني، مول الدار اللي ما حب يمد والو لبوبناني. دونك يقول المسمار في اللوح، مول الدار المذبوح، شبريه معلقه ومولات الدار مطلقه. كي veut dire que le maître de la maison soit égorgé et la maîtresse répudiée. Donc هذا ولا parfois يقول لك les autres paroles qui veut dire le clou dans la planche, le pot suspendu. شغل انا لامبريسيون بلي دخلوا شي كلمات هكذا، دخلوهم dans deux phrases qui n'ont pas de sens mais juste باش pour insulter هذاك مول الدار اللي ما حبش يبدلهم حاجه كبيره. دونك يقول لك المسمار في اللوح، مول الدار مذبوح، شبريه معلقه، مولات الدار مطلقه. دونك هذا بوبناني في التلمسه يسميوه بوبناني، في نضروما يسميوه المسيح لو ميسي en référence المسيح الدجال ولا اللي مذكور في الدين نتاعنا. ابخي كاين هذا المسيح في نضروما يسميوه حمار الكرموس. الوغ هذا الميسي يمشي يعملوا سو فورم دانان ويمشي عند البيبان ويطبطب باش يعطيولو الكرموس. هذا علاش يسميوه حمار الكرموس. دونك هما سيت اون تراديسيون. هذا علاش دي فوا بارفوا تشوفوا باللي في هذا اليوم هاد لي سيليبراسيون تشوفوا هكذا دي بيرسون ماسكي، دي بيرسون كي بورت حالي تونو ان بو étrange. دونك هذه في بارتي هاد لي تراديسيون، هادو فون بارتي دو تراديسيون تاع الناير. et surtout il faut éviter بكري كان il faut éviter في الناير باش الناس تلبس مليح. ما كانوش يلبسوا مليح. هذا علاش تشوفوا سيتي نيمبورط كوا كانوا لابسين اون ديري بلي لابسين لي كولور ماشي ما كانوش يتهلاو في ريسانهم. سي با ريسبي لهذا، فما كانوش يتهلاو في ريسانهم با ريسبي لهاد لا سيليبراسيون. دونك وثاني كانوا يعملوا دو شوز. كانوا سوا لو troisième جور مثلا كانوا في تلمسان كانوا يعملوا سكون ابل لو ليون السبع، ولا بارفوا بحال لي ريجيون كانوا يعملوا الجمل. دونك سيتي كوا سيتي دي بيرسون هكذا ils se mettent comme si كانوا يعملوا حاله تونيو comme si pour représenter هكذا السبع، ولا d'autres في هذوك لي ريجيون ils mettaient هكذا دي تونيو on dirait que pour imiter ولا pour représenter الجمل. هكذاك شغل دو بيرسون كوما في لو سيرك هكذا دو بيرسون هكذا داخلين تحت بوت بو هكذا اون ديري كو سيتي سي جمل راه يتمشى، وها في التلمسان اون ديري كو سيتي سبع. وهادو لي اون فادير هاد لي ريبريزونطاسيون ولا هادو اللي لابسين هاد لي توني كانوا يمشيو تاني في الديار ويطبطبوا في الديار ويدوروا في الكارتي باش يلايموا شويه تاع الصوالح اللي يمدوهم لهم. اي برينسيبالمون كانوا يمدوا لهم هذاك الكاطو تاع البيض ولا يمدوا لهم الكرموس ولا الرمان. دوك يلايموه هكذا بور باش يعملوا العوله نتاعهم pour l'année et espérons que l'année sera meilleure pour eux. كانوا تاني كيعملوا الحلفه، كانوا يجيبوا هذوك لي حاسوا يعطيو لهم ان بو دو تو لهادو لي ريبريزونطاسيون. وتاني كانوا يقولوا pas vu que c'était comment la célébration c'était quelque chose lié à la récolte. Donc on va trouver une autre citation اللي يقول لك في تلمسان كانوا يرفدوا 4 حبيبات تاع الملح يحطوهم فوق بركوكس. عاود ولا دي فوا كانوا يحطوهم يرفدوا 4 حبيبات تاع الملح يحطوهم فوق بركوكس، عاود يرفدوا لا كوكي تاع الجوز ويحطوها فوقهم ويقولوا لا روات في الناير نقص من الخماير وزيد في المطاير، ولا ماروات زيد شي في الخماير ونقص من المطاير. سيتادير كو هنا كانوا يهضروا على الشتاء على لا بلوي. دونك جو ريبيت كانوا يرفدوا 4 حبات تاع بركوكس و4 حبات تاع الملح ويحطوهم فوق بركوكس، عاود وكل وحده كانوا يغطيوها بلا كوكي تاع الجوز. لا كوكي هذيك تاع الجوز ويقولوا لا روات في الناير انقص من الخماير وزيد في المطاير، ولا ماروات شي زيد في الخماير ونقص من المطاير. Qui veut dire si un naïr, la terre est trempée d'eau, laisse moins de grains au silo et commence une plus grande surface de terre humide. Mais si la terre est restée sèche, laisse le grain en réserve
et sème un peu. Donc vous voyez bien بلي بكري حتى هاد الشيء وكان عندهم علم باش كانوا يخبيو القمح اون فونكسيون دو الشتاء. يقولوا غير جات الشتاء بزاف دونك نقص من الخماير، نقص من لي غران، ما تكثرش، نقص وزيد في المطاير، سيتادير حط في المطمر، خبي ولا ما رواش زيد في الخماير ونقص من المطاير، سيتادير كو غير ما طاحت الشتاء ولا الارض ما راهيش مسمخه، لاس لو غران اون ريزيرف وزرع غير شويه، سام ان بو. دونك سا سي اوسي سي اون سيتاسيون اللي كانوا يقولوها بكري، كانوا يقولوها بكري كي كانوا يحطوها هكذا 4 حبات ملح، سي بور لو بون بريزاج نتاعهم بكري الناس جدودنا هكذا. وكاين هذاك لو شامو ولا هذاك السبع، هذاك الجمل، هذاك السبع تاني كانت الناس كانت سو ماكيي كما قلت لكم ما كانوش يلبسوا حاجه شابه، وكانوا يعملوا الكحل في العينين، زعما لو ماكسيموم تاع لي شوز اونتر غيومي لي بلو شير اللي كانوا يعملوها هما كانوا يعملوا في العينين، كانوا يعملوا هذوك الكحل. ولا دي فوا ما كانوش يعملوا الكحل، كانوا يعملوا كشغل هكذا اون بودر، كانوا يحطوها في العينين باش هكذا بور كو العين سوا نوار ولا اوتور دو لوي سوا هذيك لا ريجون سوا نوار. كانوا تانيك غير حلول زاد قبل من ناير، وكانت السنه نتاعو خرجت نهار الناير، كانوا يقولوا يا سنينه يا بنينه تخرج لوليدي سنينه بجاه مكه والمدينه ورجال الله كامل. هذه في التلمسان سكو غيلا كوم جو ريبيت، غيلا كان حلول الزاد قبل من ناير وفقس السنه نهار الناير، يقولوا يا سنينه يا بنينه تخرج لوليدي سنينه بجاه مكه والمدينه ورجال الله كاملين، qui veut dire ô petite dent, excellente petite dent, tu viendras à mon jeune enfant par considération pour les 2 villes saintes Mecca ou Médina et pour les saints, tous les saints de Dieu. Donc voilà. وهذه غير خرجت له تاني سيتي ان بون بريزاج، غير حل واحد عمل السنان وقت النهاير سيتي ان بون بريزاج بور لوي، سادير راه ماشي يخرج يكبر ويولي مرفه هذاك الوليد اللي خرجت له السنه. دونك فوالا هذه على لو جو بونس كو جي تو دي غروسو مودو على لا فيت تاع الناير. بلي pour vous dire بلي الناير il a c'est une fête ou là c'est une célébration qui dure plusieurs jours, tout dépend de la région. Où on faisait نعملوا حل ماكله سبيسيال، نعملوا تاع عندنا حال لي تراديسيون، حال لي كومبورتمون تاع الناس، ولا كل واحد كامل لا سوسيتي اي امبليكي فيها. وثاني سي اون رابور بلوتو افيك لا سيزون، وباش الخير يجيهم بكري كان يجيهم وقت هذا جوست ابري الناير. دونك كانوا يوجدوا اون كالكو سورت، il faisait pas des offrandes mais il faisait de bonnes choses, de bonnes actions باش الناس، باش ربي كما يجيب الخير نتاعو، الشتا طيح الزرع يكثر والناس تشبع كامل تاكل وتشبع. وثاني سيت une raison ولا سيت une occasion pour visiter, inviter des gens، يمدوا لهم الكاطو تاع البيض، يمدوا لهم الكرموس، يمدوا لهم الرمان، يعملوا الفارينه، يعملوا كانوا دي فوا ما يعملوش الخبز اللي فيه الخميره، دونك كله كانوا يعملوا الخبز تاع الشعير، عاود البركوكس، عاود في تلمسان يعملوا الحريره، عاود بلوس تانيك هكذا حالي بيرسوناج كانوا يزيدوهم باش الناس، باش كل واحد يفرح. سيتي اون اوكازيون بوغ بكري. فو تانيك فو ميتر سا دون لو كونتكست بلي بكري جو نسي با ما كانش عندهم حال مش كما احنا اليوم ونا دي ديفيرتيسمون، عندنا لي سبيكتاكل، عندنا لي سيرك، عندنا بوكو تشو. بكري ما كانش عندهم، دونك هما يفوزي افيك لي مويان دو بور. دونك هذا علاش انا ما نحبش نحكم عليهم جدودنا اسكو حلال اسكو حرام، باسكو انا ما عشت معاهم، ما كنتش معاهم، دونك جو بريفير هذا الشيء نخليه لربي. سي لوي ميم هو اللي يديسيد، وهو لوي ميم سي لوي لو جوج. حنا غير هنا ما حنا خير منهم. دونك il vaut mieux éviter de rentrer dans ce genre de débat, ce genre de discussion. ou surtout ما تحكمش على واحد بلا ما تسمع له، بلا ما تهضر معاه، وبلا ما يقولك الشرع يسمع من زوج. دونك ميرسي بوكو، بارك الله فيكم، ونقول لكم ان شاء الله على سيمين بروشين ان شاء الله. اون فا كونتينيو تانيك في لي ريجيون تاع تلمسان، دوك نهضر لكم على لا ريجيون تاع سبدو والعريشه. شكرا، بارك الله فيكم، السلام عليكم، الى سيمين بروشين، مرحبا بكم.